ولا عندنا باربو. اي يوسف سامحني البلايلي. في الكلمه، الحقيقة إيه نشوف ال comportement نتاعو سيء جدا. اكثر من سيء. تجاه زملائه، عمري. تجاه اللاعبين نتاع الفريق المنافس، تجاه الحكام. غير عادي. هو راه ماهوش قران ولا واحد، قلت لك نعرفوه ما عنده مشاكل من قبل، وديما البلايلي قلتها انا حتى من بداية الموسم اللي خذته l'Espérance، ما هيش هذا، هي باش تعرف عرفته l'Espérance، نحكيو بصراحه. ما تنجمش. تعمل بيه. ما تنجمش. اليوم ك projet sportif. راهو ردة الفعل بتاع يوسف البليلي البارح ماهيش حاجة grave، معناها واحد عمل لك حاجة كمل خايبة، يا بلايلي. شيء العربي كلمة عادية. العربي جابر قال لك كمل، ماهوش grave اللي تعمل فيه، كمل. اليوم في البطولة صراحة. التونسية عندك ملاعب لولا الترجي يخلص الرياضي ماهوش التونسي اليوم عامل ما مزية. شفناش يوسف البليلي. يوسف البلايلي قاعد يخلص، ماهوش عامل مزية. اليوم الملاعبيه التونسية. يوسف ظالم وعطيته الحق، راهو المنصب خاطر تونسي، معناتها هو صحيح، راهو ماهوش يستقيم، لازم نكون حق كما مع الليالي الحاطمة لديه عبدون، مع الليالي الحاطمة انه يلعب دور البطل، وان تغير المشهد، وان تغير المشهد يريد كرة واحدة. لا اليأس ثوبي ولا الأحزان تكسرني، جرحي عنيد بلسع النار يلتئم. اشرب دموعك واجرع مرها عسلا، يغزو الشموع حريقا وهي تبتسم. والتم همومك واسرج ظهرها فرسا، وانهض كسيف إذا الأنصال تلتحم.